كتيره جدا وكبيره جدا. واحد من الميادين دي ميدان الششتاوي، رابطه بين الوراقه وعزبة خضر والمنشيه الجديده. لكن السؤال هنا، ميدان الششتاوي اتسمى على اسم مين؟ مين هو الششتاوي؟ تعالوا الاول نشوف راي الناس. والله انا مش عارف سبب تسميتها بالششتاوي ايه، بس انا اتولدت كده لقيت اسم المنطقه كده، او الميدان عموما اسمه كده. هي تقريبا متسمية لاسم الشيخ مصطفى الششتاوي اللي هو صاحب مسجد الششتاوي اللي هنا ده والله اعلم يعني. الششتاوي عشان جامع الششتاوي. الحدوته تبدا من قريه عياش المره دي. كان فيها واحد اسمه الشيخ مصطفى الششتاوي ابو زهره، ده كان شيخ من احد شيوخ الصوفيه، وكانت علاقته كويسه جدا بالخديوي عباس حلمي الاول، وهو اللي تنبأ له او راى رؤيه ان عباس حلمي الاول هيكون هو خديوي مصر. لما جاء قعد في المحله في القرن ال 13 الهجري، قرر يقعد بعيد عن المحله القديمه او سوق اللبن او صندفه، وقرر يقعد في حته اللي هي النهارده ميدان الششتاوي. بنى مسجد هناك اللي هو اسمه مسجد الششتاوي، والمسجد ده اصبح مقر للحركات الصوفيه في المحله الكبرى. بسببه عندنا ميدان الششتاوي ده يحمل اسم الشيخ مصطفى الششتاوي ابو زهره. كمان اللي ما تعرفوش ان شارع سعد زغلول اصلا كان بحر زمان، كان اسمه ترعه عياش، وتحولت اسمها لبحر الششتاوي نسبه الى الشيخ مصطفى ابو زهره الششتاوي.